سي اشرف راه صديق قديم ديالي وجا يتعاون مع الكوكاب دابا هذه الطرفيه هذه، تنشكرو من هذا المنبر وتنشكر به الوالد ديالو الله يخليه. مرحبا بك السي مرحبا بك. أولا شرف كبير ليا بزاف أنني نكون اليوم هنايا معكم، وأنني نكون هنايا ككوكابي وكمراكشي قبل ما يكون كشركة لاينز، وندعم فرق مدينتي وفريق القلب اللي شجعتو منذ الصغر ولعبنا معاه وتفرجنا فيه ومشينا معاه. الحمد لله تلاقينا بالمكتب الحالي، تلاقينا به 3-4 مرات ورحب بنا بصدر كبير ورحب السي رضوان حنيش. لو كورون اي باسي فاسيلمون صراحة مع السي رضوان، اتفقنا على بزاف تاع النقاط غادي نفسرو لكم اليوم ان شاء الله. قبل ما نبدا نفسر لكم رابيدمون الشركة نعاود نعرفها لكم. لاينز اتليتيكس شركة مغربية برودكسيون كنديروها في المغرب وبزاف بلدان عالمية كراشين وتركيا. كنبيعو سور انترنت، كنديرو للعالم كامل. عندنا دي بروسيس ديالنا مقادين لوجيستيك اي ماركتينغ واللي معروفه بزاف في لو ميليو جون وفي عند الناس اللي تيمارسو الفيتنس. الحمد لله ça s'est très bien passé pour nous dernièrement، لدرجه ان بغينا نفتحوا على دوطخ سبور اللي منهم الفوت. واحسن صدفه هي اننا اليوم غادي نبداو بفريق القلب اللي هو فريق كوكب مراكش. حنا هنا اليوم باش نفسروا لكم لي بروجي اللي عندنا مع الكوكب. حنا ما جايينش كسبونسور تكنيك، مي جايين بلوس كوم بارتنير، حيت ما غاديش نلعبوا غير على لو كوتي ايكيبمونتي الحوايج، مي سور بليزيور فولي اللي غادي نفسر لكم. لو بروميير اللي هو لا دوتاسيون، غادي نعطيو ليكيب بروميير. جو بونس نخلي معايا السيد اللي مسؤول معايا في الشركه يفسر لكم لو بوين ديال لا دوتاسيون في النهار. اولا بسم الله الرحمن الرحيم، شكرا فريق الكوكب المراكشي على الترحاب وفي شخص السيد رئيس السي رضوان حنيش. طبعا هو صديق قديم وصديق ديال سنوات، ولكن اليوم اللي تحمل المسؤوليه ما كان عليا الا ان نتصل به ونعملوا اليد في اليد باش نتعاونوا ونوضعوا ذاك الخبره المتواضعه اللي اكتسبناها من طيله واحد 15 سنه في السير ديال فريق المغرب التطواني. وتعاونوا طبعا لان لمست في الاخوان جميعا، لان الاخوان المكتب ولا السي رضوان حنيش ان هناك اراده لتطوير فريق كوكب مراكش واعاده الامجاد للفريق اللي طبعا فريق شرف ماشي فقط مدينه مراكش وانما شرف جميع المغاربه في محافل افريقيا. طبعا اليوم شركه لاينز اتليتيكس اللي السي بشير زما هو المدير العام ديالها غتقدم لفريق الكوكب المراكشي عده خدمات، ماشي فقط الملابس الرياضيه. ومن بين هذه الخدمات اولا غيتقدم في كل موسم للفريق الكوكب المراكشي 600,000 درهم 60 مليون ديال الالبسه. هذه غتكون اون دوتاسيون اوفرت من الشركه لتلبيس الفريق الاول والفريق النسوي وفريق كره القدم داخل القاعه. ناهيك ان الشركه كتمنح الفريق الكوكب المراكشي 30% على جميع المقتنيات ديالو في الكتالوج ديال الشركه. يعني الفريق اذا احتاج فوق هاد 600,000 درهم ملابس او لا اي شيء اخر من الشركه فعنده تخفيض استثنائي ديال 30% على جميع المقتنيات ديالو. طبعا سيتم تجهيز جميع لي كاتيجوري مينيم كادي جونيور اسبوار الكاتيجوري كاملين. ايضا المدرسه الفريق غادي يكون عندها امباكت في المستوى واللي غادي يتحدث عليه من بعد السي بشير كيفاش غادي يتم التعامل ديال الشركه مع المدرسه. طبعا كاين في العقد ايضا واحد النقط اللي هي جد مهمه. من هذه النقط وان اي مشاركه خارج البطوله، يعني مشاركه افريقيه ولا جهويه ولا اي مشاركه، غتكون عندها اون بلوس اون دوتاسيون سبيسيال للفريق غادي ياخذها كادو من الشركه. يعني في كل مشاركه الفريق كيشارك خارج البطوله يكون عنده اون دوتاسيون سبيسيال
نتمنى والله الفريق اللي يعود للتوهج ديالو في اسرع وقت، وبالتالي هذا البند في العقد يتفعل باسرع وقت. ايضا كاينه امبريم سبيسيال، وهذه في العقد ديال امبريم سبيسيال ماديه من الشركه لفريق الكوكب المراكشي في حاله تحقيقه اي لقب، يعني في اي لقب من الالقاب تحقق الا وغادي ياخذ عليه فريق الكوكب المراكشي كتحفيز من الشركه واحد المبلغ مادي. العقد اللي تحدث عليه السيد الرئيس والشركه هو عقد ديال 5 سنوات، 5 سنوات قابله للتجديد. كما قلت هذه فقط كتبقى لا دوطاسيون لي زونغاجمون ديال الكونترا، ولكن اون باراليل كاين ايضا تطوير، وهذه كنظن لاول مره في تاريخ نادي الكوكب المراكشي، وتطوير المبيعات ديال النادي. تطوير المبيعات النادي غادي يجي عن طريق استغلال جميع الطرق المتاحه لايصال المنتوج للمستهلك، وبالتالي البيع عبر الانترنت، البيع عبر الموقع ديال الشركه، البيع عبر موقع kcmstore.com اللي الان كيتم التحديث ديالو، ثم البيع عن طريق محلات تجاريه اللي غادي يتم فتحها في مدينه مراكش. وايضا غادي يكون ها هو السي بشير كيناقش اليوم مع لي مول ولي سونتر كوميرسيو باش تكون اون بريزونس ديال الكاسين عن طريق دي ستون داخل هذا المحل. كنعرفوا بان كتعرف زيارات عائليه كبيره، وبالتالي غادي تقوم الشركه بجميع الامور المتاحه لتطوير المبيعات. وبالتالي كسنه اولى في ظل هذه المشاكل الجائحه، وفي ظل ان الكوكب اليوم في اعاده الهيكله، غيتم وضع واحد التارجت، واحد الهدف اللي هو من بين 500,000 درهم حتى مليون درهم. طبعا هذا كيبقى رهين استجابه الجماهير واقتنائها والكثافه الاقتناء ديال المنتوجات الكوكب. فيمكن نضاعفوا نضربوا هذا العدد في 2 و3 و4 اذا كانت استجابه كبيره من طرف الجماهير، خاصه ان المنتوجات اللي غيتم وضعها لاشاره الجماهير هي منتوجات ذات جوده عاليه، ولكن اثمنه مناسبه واثمنه اللي في متناول الجميع، بحيث غادي يتم طرح كدفعه اولى ابتداء من اليوم في الليل 3 لي برودوي اللي يمكنوا نريزيرفيهم، اللي غتكون لا ليفريزون ديالهم من دابا 3 اسابيع، ولكن نقدروا نوصلوا حتى ل 50 منتوج، اللي يمكن 50 منتوج ملي كنقول تكستيل يعني قميص وكابيش وسيرفيت، هادو اللي غادي يتباعوا للجماهير واللي غادي يبدا البيع ديالهم انطلاقا من اليوم ولا من الغد ان شاء الله. قلت بان الجماهير الان هي مدعوه لدعم فريقها عن طريق اقتناء هذه المنتوجات، والشركه طبعا لان المدير العام ديالها هو شخص مراكشي والرئيس ديالها هو صديق ديالي وصديق حميم، فما يمكننا الا نشتغلوا مع الفريق ونعاونوا ونوقفوا معاه. طبعا كاين عده امور اخرى اللي هي امور تتعلق بصوره الفريق ولي فور ماركتينغ اللي يمكن نتعامل مع الفريق. غادي نعطي السي بشير باش يكمل لا بريزونطاسيون ديالها. En plus de la dotation اللي هضر عليها السي اشرف عبرون اللي غادي تكون 60 مليون بلي ديتاي كاملهم اللي قال، غتكون لا كوميرسياسيون ديال برودوي بوبليك. هاد لي برودوي هادو غادي ندوزوهم في البوبليك، غادي يكونوا بيد الجمهور اترافير 4 لي كانو دو فونت. البروميير غادي يكون هو kcmstore.com. kcmstore.com حنا دابا تنديفلوبيو الفريق، غادي يكون عن طريق السيت انترنت ديالنا lionsathletics.com، هو اللي غيكون في هذه الايامات الاولانيه اون اتوندون انه kcmstore.com يكون واجد. غادي نشوفوا جوميا اوسي اللي غادي نحاولوا نحطوا عندهم لي برودوي، حنا عندنا ديجا متجر معاهم مشاركات معاهم باش نفاسيليتيو حتى لي كوموند للبوبليك. اي لو كاتريام بوان هو لي كاسيم ستور، لي ستور فيزيك اللي غيكونوا في مراكش كامله وكما قال اترافير دي مول اوسي. غادي نلعبوا اوسي على البراندين اي الماركتينغ ديال لو كلوب. الماركتينغ سادير غادي نعاونوا في لو كونتوني اللي غادي يكون سيبلي على حساب الخصائص و لو بوزوان ديال لو كلوب.
مثلا كنعرفوا كامل بان ماركه تكوين اليوم واكل شويه عفا اي الناس غيروا منه. لوبجيكتيف ديال مثلا الكومباني اللي نبغيو نديرو هي شي حملات تحسيسيه، شي فيديو ايموسيونيل اللي غادي تجعل الناس يرجعوا ويثيقوا في ذاك مركز التكوين ويبغيو يقيدوا ولادهم في المدرسه. غادي يكونوا اوسي دي كومباني على حساب لي زوبجيكتيف والفترات اللي تلزموا الكلوب ولا دي ماتش ولا دي دات امبورطون. غادي يلعبوا اوسي على البراندين اترافير دي كومباني مثلا اوسي تيغيوسي عاوتاني ليماج دو كلوب. دونك باش نريزوميو كاينه لا دوتاسيون دو كلوب افيك توت لي بريم لي زوغمونطاسيون اللي غادي يكونوا، كاينه لا كوميرسياليزاسيون دي برودوي افيك ان اوبجيكتيف تاع اننا نجيبوا للكلوب ما بين 500 حتى مليون ديال الدراهم من العام الاول، ونتمناو يكون اكثر الى غير الجمهور استجاب لهادشي اللي كنديرو تجاوب معنا وشجعنا. Le quatrième point, c'est le marketing avec des campagnes ciblées, avec le branding. Et le dernier point ici, des offres et des partenariats avec les parties prenantes et la Tundina. Que ce soit des snacks, des restaurants, des écoles et autres. Il y aura aussi des offres et des prix à gagner le public. Et il y a des produits qui devront organiser des tombolas et des prix à gagner. Nous des entrées les matchs de foot, ou là des produits lions, ou là des télé, ou là les cadeaux à gagner, on va les sponsors éventuels du club, le public va consommer donc les produits et je jette par exemple. Ouais. Donc je me mets entièrement à disposition de Sir Douane Haniche et du club. Nous avons le savoir-faire à la brasserie. C'est ton club, la brasserie. Voilà. Donc, c'est Khalid Timon. شكرا سي برونز، شكرا سي بشير، شكرا للمبادرة الطيبة والخلوقة. الله يجازيكم بخير من هذا المنبر. كنشكركم انا كمراكشي كمغربي، حبكم للوطن وتحنا حبنا للمنتوج المغربي الاصيل. غير انا جو جيتي با لي فلور سي لا رياليتي اللي شدتو ديال باش غتلعب الكوكب ان شاء الله. تاكدوا واحد القضيه بان ما كاين حتى شي واحد في لا دوزيام ديفيزيون غادي يرجع بحال التونيين، وميم في لا بروميير ديفيزيون غادي يكونوا احسن من بزاف الفرق. فهمتي؟ هذه حقيقه انا شفتو وشفت حتى الديزاين كومون يلي، وانتم غادي تشوفوا غادي تحكموا من بعد. انا ماشي انا فعلا كنشجع الشركه لانها اولا ساهمت معنا وعاونتنا، ثانيا الفكره فكره رائعه حتى في التسويق حتى في الاعانه داكشي، وبعض الالوان اللي هي خطيره لانه فيها حتى لا توش ديال مراكش الكتبيه او حتى الخالدات المراكشيات كما يقولون غادي تكون ان شاء الله. ميرسي بوكو سي ابرون، ميرسي بوكو سي بشير، ميرسي ا تو سو. D'accord. Un dernier point, qu'on a bien vu projection, les modèles de radio le club à l'âme. Je peux vous l'envoyer par email, les emails comme ou la catalogue sur WhatsApp. De nous envoyer comme PC, il va les comme la canne. Alors, on a dit comme le premier kit. C'est le produit, c'est la tenue végétale, le parka à domicile. La majorité en blanc, rouge, chaussettes blanches aussi. Nous avons le deuxième kit. Rouge. Alors, il y a des détails propres à jeans Marrakech. Je suis allé comme Zian. Il y a le troisième kit. Mais voilà. هذا اللي بابي من الزرق درون بالضوء ديالي. Ouais. غادي نديرو مثلا ندوزها في une deuxième conférence avec des joueurs et des modèles là si le produit باش يبان.
هادو لي ديزاين ديال لي جول en 3 couleurs. هذا le kit d'entraînement ديال l'équipe première, le premier kit. Je vois ici le deuxième kit d'entraînement, donc deux kits d'entraînement, short t-shirt. هذا le kit d'entraînement ديال staff, le premier. Ouais. هذا يكون personnalisé avec le nom de chaque membre du staff. دابا هنايا كتكون MG. هذا le deuxième kit d'entraînement ديال staff. C'est un sweatshirt avec aussi à disposition de l'équipe première. Ouais, pour l'équipe féminine futsal et l'équipe football aussi première. 3 équipes. Staff sweatshirt, staff, le jogging les joueurs. Un legging aussi répond à la dotation des joueurs de l'équipe. Survêtement les joueurs. Survêtements de staff à couleur qui change. C'est des polos et des t-shirts de parade. Je suis dit sur les sorties dialogue en déplacement ou là. هذا ديال لي ستاف. البرميدا aussi écolo, des socks, chasuble écolo des parcs, etc. Il y aura aussi des sacs à dos et bien sûr des sacs à roulettes. طبعا في اول جلسه مع السيد الرئيس كان تحدثنا على ان هناك تجارب ديال القرصنات اللي وقعت في مدن اخرى، ولكن الناس اللي كانوا يتحركوا كانوا يدافعوا على حقهم راه كيقدروا يوقفوا هذه القرصنه. راه اذا ما تحركتيش ما تقدرش، راه القانون كاين في البلاد وكاين يمكن لك تجيب مفوض قضائي يعين الحاله وتدعي لك الناس وتاخذ حقك. الان اللوغو ديال الكوكب مراكشي هو محفظ ومسجل باسم الجمعيه، اللوغو ديال الشركه ايضا هو محفظ ومسجل في المكتب الوطني لحفظ الملكيه الفكريه والصناعيه والتجاريه. دونك ما كاينش علاش اللي غادي يزعم انه يقرصن هذا القميص يعرف من الان انه غيؤدي بنفسه الى الهاويه فقط، لأن غيتعدى على حقوق الغير. الآن الكوكب المراكشي هو ملك لجميع المراكشيين، ماشي ملك لشي واحد، ما يمكنلوش واحد يستافد منه، خص تستافد منه المدينة، وبالتالي باش تستافد منه المدينة خصنا نخليو الفريق هو اللي يبيع القميص ديالو، ما يدخل حتى شي واحد في هذه القضية. نقطة أخرى هو القميص غادي يكون فيه علامة اللي كتميزو اللي كتخليه أن حتى الكونسوماتور فينال يقدر يعرف هذا قميص رسمي وهذا قميص مزور. يعني غير اذا ما بغاش. وحتى الطنبوله اللي هضر عليها السي بشير، الطنبوله غادي يكون واحد التيكيت طنبوله مع التيكيت ديال الحوايج. غير كتشري الحوايج كتلقى بها التيكيت طنبوله، كتمشي للمتجر كتحط في اليوم في ذاك الصندوقه وكتشارك في الطنبوله اللي يمكن يكون فيها جوائز كبيره جدا. يعني حنا غنحاولوا ما يمكن كشركه نعملوا المجهود ديالنا باش نحاربوا القرصنه، ولكن ثقوا بيا انا باش نوجه لكم ميساج عبركم يوصل للجميع. هذوك الناس اللي كيشتغلوا في القرصنه راه غادي يوقعوا معنا في مشاكل كبيره اذا مشاو قاسوا اللوغو ديال فريق الكوكب مراكش.